ولك زنيبه، زنيبه، ولك العوبه، يعني مو تدرين بيه بهذا الوقت انا يوميا جايش، ليش الشلعين قلبو تخليني اشمر حصو؟ زنيبه يا عزي، هذا ايش فيه؟ لك عليوي. خايبة ولك مشتاق لك كومة كومة، هيك احس روحي مختنقه، قلت اجي اشوفك وارتاح. ولك عزل عزاك، لك ايش مشتاق من عندي؟ ولك اليوم راح يجيني خطاب. شنو؟ يجيك خطار؟ ولك خطاب، خطاب مو خطار. اوه خطابه. اختفيت انا مثلا؟ متت؟ بعدني بشحمي ودمي بعدني. منو اللي يريد ياخذك من يمي؟ منو؟ قولي لي. احرق الفرع عليكم احرقه. هسه غير يقعد ابو لهب يحرق الفرع. راح اروح لعمامي واريد اشوف والله منو اللي ياخذك من يمي. عزل عزاك، انت مو قلت لعمامي ما احكي وياهم على مود ورث البيت مطوك اياه؟ لا عاد راح اروح لخوالي وخلي اشوف والله هذا منو جايب تمره زلمة اللي يريد ياخذك من يمي. مو خوالك همينه من ورا ابنهم فشخته بعد ما قمت تحكي وياهم. ما عليك، انا راح احلها، ما عليك، انا راح احلها. شوف زنيبه العوبه، باكر ب6 الصبح اريدك هنا على طالعه، مو تخليني اشمر حصو، خوش لو لا، اذا ما لقيتك انا على الوالد ووالديك. لا تتجاوز، احترم نفسك، يلا انا رايحة، باكر هنا. رايح اني. تفضل تفضل بابا، استريح. وين اقعد بابا؟ لا لا استريح استريح. يا الله. الله بالخير. هلو. تفضل ابو الخدمة. بابا انا اليوم اجيت اريد اخطب بنتك زنوبه. انت؟ اي بابا. منين تعرفها؟ شنو غراضك، شغلك، عملك؟ بابا انا افضل صانع محتوى في العراق. انت افضل صانع محتوى في العراق؟ اي بابا. شنو محتواك؟ بابا انا عندي افضل صانع محتوى بالتفاهه والرقص، وعندي طموح اطلع مرتي بالمستقبل. يعني فلوس واعلانات؟ اي بابا، فلوس واعلانات نفس ما تفكر انت بابا. بعد هاي روح جيب عمامك وتعال. عمامي؟ ما يصير هيك يعني بدون امام؟ ها؟ بدون امام. لا جيب عمامك وتعال، لا، بس لا، تنشر جيب. حسابي. بابا لازم اجيب لي امام ب 25. اوكي بابا راح ادور واجي. يلا مع السلامة، انتظرني يومي بابا. صارت ب6:15 وهذا بعده. لا لا يا ابني موجودة موجودة. هم زين لقيتك. تعالي وش زنيبه العوبه، تعالي سولفي لي. حبيبي علوش. تعالي سولفي لي ايش صار وياك. هذولا بعد يومين راح يجوني وراح يجيب اهله ويتزوجوني كلهم. يومين ويجيب اهله؟ سهلة، هاي لعبتي. ولك شنو لعبتك؟ قل لي بيها حتى انا وياك نتفق بيها. روحي نامي وخلي راسك بارد وشوفوا حبيبك ايش راح يسوي. روحي يلا باي. راح المفلوك، خلينا ننتظر بالله من اليومين ايش راح يسوي له من المصيبة. هذا فاهي. واخيرا اليوم ما عندنا تصوير، واخيرا طلعتني شوية تونس. نرجوسة ايش عبالك؟ انا قلت لك اطلعك واونسك بس نخلص تصوير. ما ولك ابوي انمار هم زين لقيتك. هذا جابك. ولك انمار الحقلي. ها شكو؟ ولك راحت مني ايدي زنوبه. يا زنوبه العوبه؟ لا تحكين عليه، راحت زنوبه، راحت حبيبتي مني ايدي. ولك بس اهدأ واحكي لي شكو شكو. شوفوا لي حل. شنو؟ انمار خوي اريد الحل من يمك. علاوي حبيبي، انا جاي اليوم اطلع نرجوسه واونسها، لا تصوير ولا دوخه ولا اريد مشاكل خاصة بينا. روح حبيبي استرسح منه. لا لا خطير كسر قلبه علي، عوفه وراي انا لقيت الحل. يا ستار قلبه ما مرتاح الحلول نرجوسه. عافية نرجوسه عافية، يلا. انت تتحمل مسؤولية انا ما علي. عادي عادي يلا. يلا مشينا. هلا بالشيخ، تفضل تفضلوا. وين؟ كان شنو؟ طرطور هنا؟ عمي تدلل. يا عمي كان انمار. إيه. باهو عليوي. إيه. اريدك كون تتقمص الدور مال بنغلاديش. إيه، يعني؟ كون باوع، اسمعني، انا من اتحكى انت تسكت، ابد ابد حلقك هذا فيك بس حط له هيك دنابيس وسده، تمام؟ وانت ما تحكي انا هنا القريب. يلا خلصوا. انا هنا امر عليكم وانهي. والله احكي لي شوي بنغلاديش خليني اسمعك. انا راح اقول له كاكا اريد بنتك. لك شنو كاكا؟ ها. لك شنو كاكا؟ شو أقول لك؟ ارجع وافق. لا. والله ارجع لا وافق. ابوس ايدك. والله ارجع. لا. قل لي شو اقول لك؟ مو تخجلني قدام العالم. انا معروف وعايف ونستي وعايف هاي المسكينة خطيه حرمتها من الطلعة. ها؟ بكيتني. كله من وراك. لا تبكي، مو وقت بكي. يلا. يلا. طب تعال، وين انا طبعا كبير خشتوني. يلا، امري لله. ها، علي خوش، علي خوش اخو. تستاهل العوبه. لا شيخ، مو عوبه، زنوبه. عليوي خوش اخو تستاهل زنوبه، عليوي خوش اخو. تفضل، تفضل، تفضل. زنوبه، عليوي خوش اخو تستاهل زنوبه. هلا. تفضل. هلا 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 هلا. الله بالخير، استريحوا استريحوا. هلا عمو. الله بالخير بابا. بابا احنا اني اعرفك بنفسي، اني كبير بني بنجا، اني هناك معروف ببنغلاديش. جينا اليوم نخطب بنتكما انتما لابننا هذا وجه العقروقة. انتم متاكدين بنجلاديش عمي؟ بابا احنا متاكدين احنا شو الرقم اليوم؟ ليش انت ذاك اليوم وجيتنا حلو؟ ايه. اليوم ما حلو. شنو جاي وراي بابا؟ جاي وراي. راح تخاف الخطة، راح تخاف. خطة لو عدوي هذا راح يفنش على روسنا، راح يخربوا علينا بابا. بابا المهم احنا نختصر حديث، احنا وقتنا ثمين، نريد نروح لبيوتنا لان بيتنا بعيد ببنغلاديش وجاي يرجع أنا. بابا احنا نريد نخطب بنتكما زنوبة العوبة لابننا وجه الطوبة. يا بك حك هذا شنو هذا؟ ايه؟ هذا علوي جوارينا. ها ولك عرفنا المار، عرفني. يا المار صاح يصير كتلنا طفار. انا شايف فيك مو بنجلاديش. يا عليك الله، زنوبه زنوبه. لك انت ورطتنا. لا، وين المار؟ المار وين الزنوبه؟ وين الزنوبه؟ لحقيني زنوبه. اذا هذا المقطع وصل ترند وطب 200,000 like اعطيه زنوبه. وين الزنوبه؟ لحقيني. تعال تعال. ها. خطية نعوفه وحده. شو نسوي له يعني؟ ليش ما نطلب من المتابعين اذا وصلونا 100,000 like نزوده زنوبة؟ والله خوش فكرة يابا، تابعوا وخلوا اشتراك وخلوا like وصعدوا 100,000 like، لأن خطية هذه يشبع كتل إذا ما يتزوج زنوبة. نريد من يومكم تزوجونا زنوبة وبعد يمكم ظلت. زوجوه زوجوه. في مال الله.